المغلوقه المطبقة، كسرة الشحمه ولا كسرة الدواء، معروفة في كامل الجنوب الجزائري وبالاخص في غردايه. حطيت 2 كيلات سميد رطب مع نصف كيلو فرينه، مغرفه كبيرة ملح، ولميت بالماء حتى طمت لي وعجنتها كي المسمن. نقرص 3 خبزات، ندهن بالزيت ونخليهم يرتاحوا واحد الساعة، الوقت اللي نروح نوجد التشكشوكه ديالي. في العادة ما يطيبوهاش، كل شيء خلوه خضر. انا في مقلة دبلت بصله كبيرة مقطعه، زدت لها حبيبات زروديه مسكرفجين ورابيت 2 حبات طماطم، زدت مغرفه concentré، ملح، فلفل كحل. كي تبالو رابيت عليهم الشحمه تاع الغنمي، خيرو المليحه، البنه كاملة راهي لتما. ودرت تاني الهريسه. فتحت les boules تاوعي بعد ما ارتاحوا كيما راهم موضح في الفيديو، عمرت في الوسط برك باش نلم الطرف ونغلق كي الومسه، نقلبها فوق ال papier cuisson، وكي يجوزو 10 دقائق نكمل نفتحها رقيق ونعاون روحي بالزيت. ندهن الطاجين تاعي ولا المقله بالشحمه ونطيبها كيما نطيبو المحاجب. كي يطيبولي نجوز لها تاني الشحمه وهي سخونة، ويا لو كان تذوقوها ما راحش تشبعوا منها، عسل ماشي بدنا برك. قولوا لي تعرفوها؟ دقتوها؟ والفين ديروها؟ À d'autres recettes. سلام.